حينما حل البلاء جئت إليك ذليلا أناجي، من لي غيرك ربي يسمع مني شكواي؟ من يستجيب الدعاء إلا الذي قد دعانا إليه؟ من لي غيرك ربي معبود فيه رجايا؟ لا تعاملني بذنبي يا جواد يا كريم، إنني عبد ضعيف حظه لا يستقيم. لا تحرمني ربي من لطفك العميم، فسقامي أتعبتني يا ربي الرحيم. قل له كن فيكون، قل له كن فيكون، قل له كن فيكون، قل له كن فيكون. يا مجزلا بالعطاء لا حول لي كي أحال إليك